بسم الله على بركة الله. نبدأ. طريقة إزالة حساب جوجل لجهاز هواوي واي 7 2019 DUB-LX1 C185 حماية 162 دون الحاجة إلى بوكسات. نقوم بإيقاف تشغيل الهاتف بشكل كامل، ثم نقوم بفك الغطاء الخلفي للهاتف للتوصيل بوضع ADL مود، ثم نقوم بالتوجه إلى كراك بوكس الميركل. ستجد رابط تحميل أسفل الفيديو بإذن الله. ثم نقوم بالتوجه إلى خانة كوالكوم، ثم إلى خانة ريد فورمات فلاش. بعد الدخول إلى خانة ريد فورمات فلاش نقوم بإزالة علامة الصح عن الأوتو بروجرامر، ثم نقوم بتحميل ملف اللودر المرفق أسفل الفيديو بإذن الله. بعد تحميل ملف اللودر نقوم بالضغط على ستارت. بعد الضغط على ستارت نقوم بتوصيل نقاط التيست بوينت بالجهاز، ومن ثم التوصيل على جهاز الكمبيوتر. بعد توصيل نقاط تيست بوينت نقوم بتوصيل الجهاز بجهاز الكمبيوتر، ومن ثم الضغط على كلمة بورد حتى يظهر لنا البورد، ثم نقوم بالضغط على ستارت. ننتظر قليلا حتى قراءة بيانات الهاتف. بعد قراءة بيانات الهاتف كل ما علينا هو الضغط على فاكتوري ريسيت، ومن ثم اختيار FRP ميثود 3، ومن ثم الضغط على ستارت وانتظار الهاتف حتى يكمل الإقلاع. انتهت العملية بنجاح. ننتظر الهاتف حتى يكمل الإقلاع. نقوم بعمل ضبط مصنع للهاتف، ومن ثم الضغط على ريبوت سيستم.